واحد يلا بدينا واحد الدخان صاحبو هو بخور طالقينو، غيولي فيه تا هو شي شكاية ولا شي حاجة. ضروري نحضي مع اي لعيبة. قبيلة داز من حدايا واحد سرق الزيت ولا نبغي نقتلو، تقتلو تنوض لك شي جمعية ديال سرق الزيتات اخويا. هادشي السلام عليكم الدراري، نهار كبير هذا، وهذا هو ال système الاول. انا وليت كنخاف. السيجارة مش هتحل مشاكلك، انما هي هتهد قوة دي. الجدار الباقي اللي انت متداري فيه، وهتملى جسمك وصدرك هباب. الله يرحم مصطفى محمود. غنحيد هاد اللعيبة، غنحيد نبقاو كلشي ولا كيخلع. تقدر تنوض لك العائلة ديال مصطفى محمود الله يرحمه من القبر، تنوض لك كذا حق دار شي لينا بوانا ميت وانت كتلعب، الله اعلم لامك مشيتي نهار المصري وقفوك. وليت كنخاف اخويا، غنولي streamer في كيكس ليك، كندوي دابا انا مباشرة. قال هرب ليا، كتكون هنا شوية كتجي هنا شوية، والله تتهبل بالله. قبل الماتش ديال المغرب ما يهربش لك، تا الماتش اللي قبل منو كتفرج هكا في الباياس هكا، وخاصك تبارك في باياسك، وخاصك دير هكا وتدور التلفازه. تا ولينا قبيلة حلاوة صاحبي. لا كاين شي حاجة، الله كيبغيني الحمد لله. الله يحفظني عليك. مع البداية كنا نحيدو نضادر عاوتاني، والله الحمد لله بقيت ندير المشاكل. جاو مرادفين بقى والله المشاكل اصاحبي. وبعد ما راه فيه كيأنبني ضميري في المحكمة، في الدروج ديال المحكمة هذا وكان بركة صاحبي، بقيت ندير المشاكل. شي انا كون يعرفوا لي عقلي ولا ما يشدوني في حبس، انا خاصني غير يتجبدوا لي ودني، انا كنخاف اصلا. انا قبل سلمت عند ال gendarmes الله يحفظهم وخايف منهم، خايف يدوني. انا راه حلاوة باقي ما فهمتونيش. والصباح في l'appel في الحبس وكنوض فرحان ونضحك ونعاود النكات، ما كيفهمونيش. انا كون كنت انا نكون مع انا والله تا فهمتي، ما نكرفش راسي، انت عارف راسي اش كنسوى. خاصها يتجبدوا لي ودني. انا حلاوتي 48 ساعة وبغيتو تزيدوا تمديد، كيبردوا لي رجليا بال menottes فاش كيبغيو يطلعوني هاد البوليس، صافي كنفيق كنعرف اسباب الغلطات ديالي. ملي كديوني تما اخويا غنولي ميت هنا في المحكمة، اقسم بالله هاد المرة الاخرى كنت غنموت. الهيبة اخويا، الاحترام، النيابة العامة، الفرقة الوطنية، ال gendarmes، احتراماتنا اليوم. بقيت غندير المشاكل خواف. انا المرة الاولى باش عرفتوني، ما عرفتونيش كنخاف من نهاري كنخاف اصاحبي. نعاود لكم القصة الشهيرة ديالي باش تعرفوني راه هي اللي كنقول لكم ديما. واحد الدريه شحال هادي باقي ما كاين اللايفات لا والو، سكرانه تابعه الدراري ولاد الدرب الصغار، جاية الدراري ولاد الدرب الصغار فاش كيشوفوني كبير تخبى ورايا. اش دار المعلم؟ اش دار؟ هرب وخلاهم الله بوحدهم تبعوه. راك اصاحبي انا راه كنخاف اخويا. حلاوتي تمديد، كنطلع كي الكلب، كنطلع كي الكلب، شعري مشاكك وكتسيفتي كتبدل والغضب جاي الجفاف تما تمديد. نخرج حلاوة كنتعلم. اما فاش كندخل عاوتاني كنبقى نقنط. ناضت ليا ولد سيسه دابا هنا، هاي كتب ليت ولكن قطعت وين على الصباح صوتي مشوش حراش. ناضت ليا ولد سيسه هنا، كنعرفش ندخل الدخان بحال يوهان كرويف، كنعرفش ندخلو كيحرقني هنا. دابا راه هاد الولد سيسه شاك فيها سرطان، لا ديوني داويوني فاش كنغلط كديوني الحبس. دابا انا قلتها قدام المغاربة، فيا واحد ولد سيسه لقيتو ديوني داويوني في طبيب عسكري القويطه. باقا 5 دقائق الماتش، نسيت عندي ماتش في كينغز ليغ. هنا تعرفوني كنلعب. وواحد اللعيبة باغي نقولها، شو وليت كنسحبها بصح الدراري، راه وليت باغي نقول لكم واحد اللعيبة وليت كنسحبها بصح. ولا شي واحد دقيقة نعيط على الاصدقاء باش الماتش يبدا، راه نسيت انا ال président اختار عشاتي الدراري. صافي كما قلت لكم راه لخص لكم، بقيت ندير المشاكل. انا ولي مشيت من الحيط، ما بقيتش غادي نكحز هنا ولا بان لي تروطوار اخويا نقز بشوية، مشاكل ما بقاتش. دابا ندير الماتش ديال كينغز ليغ. الله يحفظكم، الله يكبر بكم الدراري، الله يحفظكم، الله يحفظكم وشكرا الدراري. انا ما كنقصدش ندير شي مشكل، راه مشاكل كيجيو ويسمحوا لينا، سمحوا لينا والله ما كنكون قاصد، والله ما كنكون قاصد شي حاجة، وكنكون ديما طموحي البراءة، حيت عارف انا قلبي ما قاصدش يدير ديك المشاكل. كيجيو المشاكل ملي كيجيو صافي تبقاو تصيفطوا هادي تهربوا لينا، تهربوا لينا صاحبي والله يهديك. تملى جسمك وصدرك هباب. صافي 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 الدراري تبقاو تصيفطوا هاد اللعيبة هادي صافي، حيد خا ندير الماتش.